بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة إن شاء الله عن مخاطر تناول المضادات الحيوية عشوائيا بدون وصفة طبية. المضادات الحيوية هي أكثر الأدوية شهرة وانتشارا، حتى أن البعض يلجأ إليها في كل وقت معتقدا أنها صالحة لكل حالة مرضية، لكن الحقيقة غير ذلك تماما، بل إن تناولها بدون وصفة طبية ووفق شروط معينة قد يكون له عواقب وخيمة. في الماضي كان البنسلين أساس علاج الكثير من الأمراض المعدية، ومنذ اكتشاف البنسلين وحتى الآن قام العلماء بتطوير علاجات فعالة ضد الجراثيم. وعلى الرغم من التطور الكبير في مجال المضادات الحيوية في عصرنا الحالي، يموت الملايين من البشر سنويا، وذلك بسبب الأمراض المعدية، بالرغم من توفر المضادات الحيوية والتي يفترض أن تكون علاجا لهذه الأمراض. ويرجع ذلك إلى تكيف الجراثيم وزيادة مقاومة البكتيريا للمضادات الحيوية، مما يؤدي إلى إضعاف تأثير المضادات الحيوية على البكتيريا بشكل كبير. ما هي المضادات الحيوية؟ المضادات الحيوية هي تلك المواد التي تقاوم الكائنات الحية وحيدة الخلية بما في ذلك البكتيريا عن طريق قتل تلك الكائنات الحية أو وقف نموها داخل الجسم. وعادة ما يختار الطبيب المضاد الحيوي المناسب للمريض والجرعة الدوائية اللازمة والشكل الدوائي الملائم بناء على عدة عوامل، منها التشخيص السريري، الفحص المختبري، بالإضافة إلى عمر المريض ودرجة تحمله وحالة جهازه المناعي. الاستخدام الخاطئ للمضادات الحيوية وصرفها بدون وصفة طبية أو عدم الالتزام بالجرعة المحددة التي وصفها الطبيب يؤدي إلى تقليل فاعلية المضادات الحيوية وعدم الاستفادة منها، وهو ما سمح أيضا بتطوير سلالات بكتيرية قادرة على مقاومة أنواع من المضادات الحيوية كانت قد تعرضت لها بشكل مخفف في الماضي. نصائح يجب معرفتها واتباعها عند تناول المضاد الحيوي الموصوف بواسطة الطبيب المختص. يجب تناول المضاد الحيوي بشكل كامل. المضادات الحيوية عادة ما تعمل بسرعة، وبعد بضعة أيام يختفي الألم ويشعر المريض بالتحسن، مما يجعل المريض يعتقد أنه قد تم شفاؤه ولم يعد بحاجة للدواء، وبالتالي لا يكمله حتى النهاية، وهو أمر في غاية الخطورة. ويجب على المريض تناول جميع أقراص المضاد الحيوي الموصوفة له حتى ولو شعر بالتحسن. المضاد الحيوي والحليب. هناك أنواع من المضادات الحيوية تتفاعل مع الألبان ومنتجاتها، مما يقلل من عملها أو يؤدي إلى تفاعلات بينها، وذلك مثل التتراسايكلين والدوكسيسايكلين والسيبروفلوكساسين والنورفلوكساسين. ولذلك يفضل مرور ساعتين على الأقل بين تناول المضاد الحيوي وتناول الحليب أو منتجات الألبان. المضادات الحيوية والرياضة لا يجتمعان، حيث أن ممارسة الرياضة أثناء تناول المضاد الحيوي قد يكون ضارا بالجسم ويجهد القلب. الابتعاد عن الكحول، حيث أن تناول الكحول يمثل عبئا إضافيا على الجسم، وقد ينتج عن تناول الكحول مع المضادات الحيوية تفاعلات تؤدي إلى آثار جانبية على الجسم. المضادات الحيوية لا تكون فعالة دائما، لأن المضاد الحيوي يوصف في حالة كان الالتهاب بسبب عدوى بكتيرية، أما في حالة الإصابة بمرض فيروسي يكون من غير المفيد تناول أي مضاد حيوي. المضادات الحيوية يمكن أن تقلل من تأثير حبوب منع الحمل، ولذلك يجب على السيدات اللواتي يتناولن حبوب منع الحمل أثناء تناول المضاد الحيوي الانتباه، حيث أن المضاد الحيوي يمكن أن يعطل من فاعلية حبوب منع الحمل. وأخيرا، يجب عدم تناول المضادات الحيوية عشوائيا بدون وصفة طبية، ولا بد من زيارة الطبيب المختص، فهو المعني بتشخيص الحالة المرضية ووصف العلاج
المناسب لها. مع أطيب تمنياتي لكم بدوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.